الحرية. لهذه الكلمة العديد من التعريفات، ولكن في هذا الفيديو وعلى هذه القناة سأستخدم هذه الكلمة بمعنى محدد. سأقدم هنا اقتباسا لجون ستيوارت ميل من كتاب عن الحرية. الحرية الوحيدة التي تستحق هذا الاسم هي حرية متابعة خيرنا بطريقتنا الخاصة، بشرط ألا نحاول حرمان الآخرين من خيرهم أو إعاقة جهودهم للحصول عليه. هناك الكثير من الناس الذين يقاتلون من أجل الحرية، وهناك الآخرون لا يرغبون في القتال من أجلها، ولكنهم لا يزالون يعتبرونها قيمة أساسية. وهناك أيضا الناس لا يهتمون بالحرية إلى هذا الحد، ويعطون الأولوية لقيم أخرى، أو يحاولون إيجاد نوع من التوازن بين قيم مختلفة مثل المساواة والأمان والاستقرار والتقاليد والنظام. لكنني أعتقد أنه لا يوجد أشخاص لا يريدون الحرية على الإطلاق، حتى إنه من الصعب تخيل ذلك. كيف يمكن أن يبدو الأمر؟ كل أفعالك تحت سيطرة شخص ما، لا يمكنك فعل أي شيء دون إذن، ليس لديك أي خيار على الإطلاق. أنت تفعل فقط ما يأمرك به شخص ما، ليس لديك حق في قول ما تفكر فيه، ليس لديك حتى الحق في التفكير. نعم، عملية التفكير نفسها تتطلب أن يكون لديك بعض الحرية. عملية التفكير هي شيء لا يمكن أن يؤخذ منك. بالطبع يمكن أن تتأثر بالشخص ما أو شيء ما، ولو إلى حد كبير، لكن القرار النهائي فيما تفكر فيه هو دائما قراراتك أنت. يمكنك تحويل أفكارك إلى أفعال. أحيانا يكون الأمر سهلا، تفكر في أنك تريد أن تشرب الماء فتشرب الماء، أو شيء أسهل. على سبيل المثال، يمكنك رفع يدك مباشرة بعد التفكير في الأمر. هل هذا ممكن دائما؟ حاول أن تتخيل المواقف التي يكون الأمر فيها مستحيلا. قد تكون هناك بعض العقبات، قد تكون في مكان لا توجد فيه المساحة للقيام بذلك، أو قد تكون مصابا. ولكن عند الحديث عن تقييد الحرية، أنا لا أتحدث عن مثل هذه الأشياء. في التعريف الذي قبلته هنا، فقط شخص ما يمكنه تقييد حريته. الظروف الموضوعية والواقع الفيزيائي والوقت والظواهر الطبيعية والحيوانات والكائنات الحية المختلفة، وحتى الأشخاص الذين لا يستطيعون التحكم في أفعالهم يمكنهم تقييد إمكانياتك. ولكن حريتك لا يمكن أن ينتهكها إلا إنسان واعي. على سبيل المثال، عندما يستخدم الشخص ما القوة للإمساك بذرائك ومنعك من تحريكها، الحد الطبيعي
لحرية شخص ما هو حرية شخص آخر، ويمكن أن يسمى تجاوز هذا الحد اعتداء. هل الحرية تعني أن يعيش كل شخص وفقا لقواعده الخاصة أنانيًا لا يعرف حدودًا إلا حرية الآخرين؟ لا، أعتقد أنه من مسؤولية كل شخص أن يحدد ما ينبغي فعله. القيم مهمة، إن التقاليد والعادات التي بني عليها مجتمعك ليست شيئًا يمكن رفضه دون تفكير جدي. لديك الحق الكامل في انتقاد الآخرين إذا كنت تعتقد أن سلوكهم غير أخلاقي أو سيء لهم. المشكلة هي عندما تحاول إجبار الآخرين جسديًا على العيش بالطريقة تعتقد أنها الطريقة الوحيدة الصحيحة للعيش، حتى لو لم يضر أحدًا. هذا ما يسمى بالاعتداء. مفهوم. إذا هاجمك شخص ما في الشارع أو سرق منزلك فهذا اعتداء وانتهاك لحريتك. الاعتداء هو عندما يمنعك شخص ما من قول شيء تريد أن تقوله، أو تجبرك على الذهاب إلى مكان لا تريد الذهاب إليه. ولكن ما هو المصدر الرئيسي للاعتداء في العالم؟ إذا كان الناس يقاتلون من أجل الحرية فعادة ضد من؟ أظن أنك تستطيع التخمين. الحكومة، الدولة، السلطة السياسية. بالطبع بعض الدول أسوأ من غيرها، فبعضها تعتقل وتعذب وتقتل الناشط المعارضة وتجبر الناس على عبادة الزعيم كإله، وتمنع الهروب من البلاد، وتمنع الوصول إلى المعلومات تماما، وتستخدم الرقابة. تحط الأنظمة الشمولية أو الاستبدادية من الحرية الفردية إلى أقصى حد، ولكن لا يوجد الكثير منها اليوم. فمعظم الحكومات في العالم ديمقراطية بشكل أو بالآخر، أو على الأقل ليست شمولية. لا تزال تستخدم القوة إذا اعتبرتها ضروريا، وتفرض القوانين التي تحد من حريتنا. ولكن قد لا يشعر الكثير منا باضطهاد إلى حد كبير. لم يكن الأمر هكذا دائما، فقد كان الفرعون في مصر القديمة يتمتع بسلطة غير محدودة عمليا، وكذلك العديد من الأباطرة أو الملوك فيما بعد. في معظم الأوقات لم يكن لدينا أي أدوات لتقييد الحكام، مثل الدساتير وفصل السلطات والقضاة المستقلين ودواوين المحاسبة. وحكى الناس في أن يعاملوا من قبل السلطة وفقا للقانون وليس بشكل تعسفي. كانت العبودية قانونية ومقبولة على نطاق واسع. لم يكن للعديد من فئات الناس
حقوق بسبب عرقهم أو جنسهم. وقد شهدنا في التاريخ صعودا وهبوطا في مستوى الحرية في المجتمعات المختلفة، ولكن بشكل عام يميل الناس إلى تفضيل الحرية ويجتهدون للحصول على المزيد منها. أعتقد أنه إذا تم استبدال القوة والاعتداء والجشع للحصول على المزيد من السلطة على الآخرين بمزيد من الحرية، فيمكننا أن نسمى ذلك تقدما. هذا اقتباس يعجبني. إن الحضارة هي عملية استبدال السلطة بالحرية. ياكوب بوجدار فيشنيفسكي. ولكن إلى أي حد يمكن أن تصل هذه العملية؟ قد نتمتع بحرية التعبير وحرية التجارة وحرية التنقل، قد نتمكن من العمل حيثما نريد ومقابل من نريد وفتح أي مشروع نريده دون أي قيود، ومنع مسؤولي الدولة من التدخل في حياتنا. ولكن هل يمكن أن يكون لدينا مجتمع تكون فيه حرية كل شخص مقيدة فقط بحرية الآخرين ولا يتجاوز هذا الحد أبدا؟ لا يبدو ذلك ممكنا، ولكننا نستطيع أن نحاول الاقتراب من هذا الواقع المثالي إلى أقصى حد ممكن. كيف نفعل ذلك؟ إذن الاستراتيجية الأكثر منطقية هي الحد من قوة المعتدي الأكبر، أي الدولة. العمل الاعتدائي الأكثر شيوعًا الذي تقوم به الدولة هو فرض الضرائب. لماذا هو اعتداء؟ الضريبة هي مبلغ نقدي تتقاضاه الدولة من الأشخاص والمؤسسات بهدف تمويل نفقات الدولة. هناك فرق بين الأجرة والضريبة. الأجرة هي قيمة تدفع مقابل خدمة. أنت تدفع مقابل التاكسي، مقابل الحلاق، مقابل عمل شخص ما. توافق على دفع إذا كنت تريد شيئا في المقابل. إذا لم توافق على الدفع فلا يحق لك الحصول على هذه الخدمة، وهكذا تصير الأمور في السوق. أما الضرائب فالهدف منها أنك لا تتلقى أي منتج أو خدمة معينة في المقابل، فالدولة هي من تقرر كيفية استخدام ضرائبك، ولا أحد يسألك إذا كنت تريد دفعها. سوف تجبر على دفعها وتحبس في السجن إذا رفضت القيام بذلك. لذلك السبب أعتقد أن هذا يمكن أن يسمى اعتداء. ربما يكون هذا النوع من الاعتداء ضروريا، ولكنه ما زال اعتداء. وفي اللغة العربية يكون الأمر أكثر وضوحا، فالكلمة ضريبة تأتي من الجذر ضاد راء باء الذي يشكل عموما الكلمة المتعلقة بالضرب أو الاعتداء. إلى أي حد يمكننا تقليل الدولة؟ يمكن أن يكون لدينا ضرائب أقل على سبيل المثال،
ومن هذا يصبح العدد أصغر. ولكن مع تخفيض الضرائب من الضروري خفض النفقات. يمكننا خفض شيء نعتبره غير ضروري، ولكن ما هو ضروري؟ ربما المدارس والمستشفيات والطرق، ربما فقط المهام الأساسية مثل الحفاظ على الأمن وتسوية الصراعات. يقول البعض إنه يمكننا التخلص من الدولة تماما. لا شك أن السوق الحرة تؤدي في العديد من المجالات أفضل بكثير من الجهات التي تملكها أو تسيطر عليها الحكومة. ولكن هل هناك بعض البدائل السوق الحرة غير متوقعة لجميع أعمال الحكومة؟ أم الحكومة كما يقول الكثيرون شر لابد منه؟ إلى أين نحن ذاهبون إذا أردنا المزيد من الحرية؟ إلى أي مدى يمكننا الذهاب؟ هل يستحق الذهاب إلى هناك؟ على الإطلاق. تم إنشاء هذه القناة كمحاولة للإجابة على هذه الأسئلة، أو على الأقل لجعلك تفكر في طبيعة الحرية والاعتداء والدولة. مع السلامة ومع الحرية.